السلام عليكم. السلام عليكم. الله، اهلين شباب. على راس روحي، اهلين وسهلين، اهلين جارين، تفضل روحي. والله الحمد لله رب العالمين. والله فلافل نفعناها يا معلم، إيه. فول، حمص، فتة، متبل. فتة، تكرم عينك روحي. صار بيش شخص خاي. بس ضايل لنا بس معلش. جاي جوعان يعني شيء شخص سكن اشخاص. السلام عليكم. السلام عليكم، يعطيك العافية. تحبوا معالق كبار ولا صغار؟ طبعا معالق. ايوه معلقه كبيرة يعني طبعا. شيء اكيد. لا ايش حط معلقه صغيرة؟ ليه؟ لا حتى الكل من حجمه. يا صاحبي. بالسلامة روحي. الله يكرمك. قلع كل من حجمه. قلت هيك. والله يرزق. يا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام ورحمة الله، أهلين روحي. والله الحمد لله على البازار. تكرم عينك. بس هيدا 15 كيلو صوص، 5 كيلو صوص. ماشي روحي. على راسي، مع السلامة، سلامة. جاي ليش طعمته؟ روحي. ليش طعمته؟ ايش طعمته؟ الحمص له مرار تحسه. يا من حمص يا من طحينة تعدي. يا من ايش يا من حمص يا من طحينة. تفضل تعدي. شلون يعني؟ تحس لا لا مرار، لا طعمة مرار. يعني حمص فضل مريا روحي. لا اله الا الله، معناتها من الزيت والله بعرف. ينخب ينخبز ما بتقعد توقع. حسبي الله ونعم الوكيل. يعني زبون اخر الليل بيجي يعني جرى لا تقليل نحن يعني. لا روحي انت يعني والله على عيني وراسي يعني. يعني يقطع مع زمان عنتي. لا روحي. توا. السلام عليكم. سلام ورحمة الله. فوز زكاتك على الدكان بتعرفه؟ تكرم عينك. بس ما تطول على راسي. السلام عليكم. جاري ما فيها شيء. لكن صلي على النبي خيولات ما فيها شيء، دوق طحينة، طوني طحينة هذا شوي. لكن هاي الطحينة وهي الزيت وهي الحمص والله ما فيها شيء يعني. ها؟ خيالنا ما عجبتني. اكذب عليك. فيها شيء يعني، شو ما فيها شيء؟ شلون يعني ما تعجبك يعني الاخايا؟ قوم جاي يعني عداها خربانة او شيء مثلا يعني؟ لا طبعا بس لا مو عداها خربانة، جاري يعني الزلمة جاي معي، بتحكي تطلع فيك تحكي. هو ابوي ما عم بحكي؟ لك لا اله الا الله، بقول لك فيها طعمة. رسول الله. بقول لك فيها طعمة. يعني طعمة ايش؟ انت ما مو طلع طعمة مرار عندي. لك يا ابو الشريك احكي معه الصراحة يعني. احكي خيو، احكي. انا عم بخجل منك يعني، انت يعني مثلا انت جاري، انا عم بخجل منك. هي برضه بالولد دوقه شعفيه شيء لخاي. لك هذا على مؤاخذة ولا ايش تعرف طعمة امه؟ يعني ولد خد رايه كمان ايش فيها؟ ما فيها شيء. طبعا. بس عجب انا وانت ما نعرف طعم شوي. عجب تفضل روحي. دخ سلولو. تفضل شوي بعد امرك. عجب انا وانت ما بنعرف طعم التمنه؟ دخ سلولو. تفضل شوي بعد امرك جاري، بعد امرك بس دقيقة. ايوه لعني بس دقيقة بعد امرك، تفضل. دق لي هالفتش على فيها شيء، هي اجيب لها معلقة نظيفة. اعطينا معلقة نظيفة. ايش بلش الفتة؟ لك لها طعمة مرار حمصة. شو يا على الصبح سكت من هنا. دوقها روحي. والله ما بعرف يعني جاري، والله ما بعرف يعني. نعم نستعمل لا حمص معونة ولا حمص بلدية ولا شيء، والله ماركة الأرياف عم بنزلها عندي. ممتازة يا ابن الحلال. هذا مؤاخذة أنا عم بحكي معك بصوت واطي، ليش عم تعلي صوتك تشوبر بإيديك؟ يعني هي جبت لك جار من برا. لك هلا ليش عم تشوبر بإيديك؟ عم بحكي معك بصوت واطي، أنا احكي معي بصوت واطي. يعني هذا مؤاخذة أنت مستضرتني وجاي لعندي لهون هيك عم تحكي يعني مثلا. أنا ما مستضرك ولا شيء، بس لك طعمة أبو قال. عجب انا والشاب هون ما بنعرف طعم دمنا يعني؟ والله ايش بيناتكم يعني؟ ايش بده يعني الله؟ بقول له لا طعمه، لا طعمه. ايش طعمك؟ قلت طعمة مرار. ما في شيء يا ابن الحلال، صلي على النبي، كيف فهم الصلاة على النبي؟ جاري الله كتر خيرك. ما في مشكلة، ما في مشكلة، بس ما بصير هيك. ما بصير هيك يا ابن الحلال، ما بصير، صلي على النبي. حتى انا هذا مؤاخذة يعني، ما اول مرة بدخل عند الحلال. يعطيك العافية، روح لا تواخذنا. عبد الله في شيء صح لي؟ يعني ايش شو عم تقول اذا في شيء صح لي؟ يعني جو وعين على جاره، يعني ايش في يعني ايش يعني بنعمل مشكلة يعني انت؟ عم نحن نحكي حكي واضح. روحي نسكر، الله يخليك، ما عجبتك فتت، تفضل اطلع لبرا. لا ما عجبتني. تفضل اطلع لبرا بعد امرك. طيب هيك هذا مو حكي يعني، شو نطلع لبرا؟ هذا مؤاخذة انت طالع بمحل وطالع كذا. طالع لبرا هذا حكي. ما هذا انت تفضلوا لبرا بعد امركم يعني، لا تواخذونا. وانا بعرف شو اجيب حق الصحن الفتة. ليش بدك كمان حق الصحن الفتة؟ غصب عنك. شوف هي كلمة غصب عنها ما بتاخذها. نزل ايدك بعد عمرك. هي كلمة غصب عنها ما بتاخذها. نزل ايدك. بتاخذها بالعين وبالروح، فهمت؟ باخذها بالعين وبالروح وغصب عنك. شوف غصب عنك. لا لا غصب عني ولا بالعين وبالروح. إذا بطلع لعب باخذ. نزل ايدك عمو، نزلها. نزل ايدك. نزل ايدك، نزل ايدك وروح. خلي الماما تحفظك وتنيمك اليوم بكير. عيب عليك. بالك على كلامك، شوف محترمك من ايدك جاري. ما هو جاري ولا شيء. نص بشارع سبع جوار. على عيني وراسي، بس انت اليوم جاي المساء وما بعرف ايش عم تسوي انت يعني. لا اله الا الله، انا محمد رسول الله خيا. ايش تريد؟ ايش انت ايش تريد؟ ايش تريد؟ ما رح حق الصحن. ما بدي حق الصحن، وكيف بلاك عني؟ ما بدي اسوي بلا اليوم شام يعني او لا ترى خيا. انا بلا. بلا ايش تريد؟ تعال برا. نزل ايدك. تعال برا عمو. يعني نزل ايدك. روح لبرا عبد الله. تعال برا. لا لا خيو، خلص روح خيو. طلع طلع منه، ما بدي اياك، روح عمي. خلص روح روح. بس لعلمك يا جاري ثاني مرة والله بجي عندك احترمني. بحترمك على عيني وراسي، بس تصرف معي تصرف كويس. خلص روح عمو، روح خيو، روح روح. خلص جمامي بكسر اكبر راس كمان. خلص روح عبد العمير، روح كف بلا، روح روح كف بلا، خلص روح. خلص روح. لا لا بتشوف شغلتي ما شغلتي. انت ما شغلتي. شغله ايش؟ روح محلك انت. روح محلك انت. دير بالك على حالك. خلاص جاري كرمال النبي، خلاص روح محلك انت. مشاكل. قصر انت ها. يلا يلا يلا. لا اله الا الله. خلص على كل حال انت بكره اثنيناتكم بجمع لكم شو تحكوا معي. بلاش. اثنيناتكم برجع احكي معكم. لا خلص هو يرحم. بابا لا. لا ايش عم بحكي من ده؟ عم تروح بدي احكي معك ولا ما انت جاي ضيف ما خليش ولا يحكي ولا كلمة. يا شباب خلونا نرتاح. اللهم صل على سيدنا النبي. سلام ورحمة الله. السلام عليكم. علي روحي. زين ولا فلافل؟ فلافل والله نفعني يا جاري. ليش بقى؟ انا مجرب ما بحسبك ايش كيف لك اللون؟ والله منك بس الشباب ما اجت ما صار معهم. جربنا اياها معلم بعد عمرك شو عم اما ما بفتي. تخيل دوري هاي على فلافل بس دوري هيك. دوري فتي. لا خيو انا بحسابي بحط لك فلافل. انا هالزلمه جو على حسابي روح له فلافل. خلص فلافل هلا بقولي لك بس هلا دوري دوري فتي فيها شيء. احكي الزمه والضمير. احكي زمتك وضميرك. لا بتتاكل. وش لا برا لك. لا معي ما تمزح يرحم ابوك ايش عم تمزح؟ لا انا ما صلي على النبي. لسه عم ياكل. تعال برا ليه؟ لا ما عم بلدية. جاري ايش تعلمنا معنا ولا؟ لسه.